السلام عليكم، لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف بزاف، غبرت عليكم. هذه تقريبا واقيلا واحد الشهر هكاك، 3 سيمانات شهر باش ما حطيت والو. كنت مريضه، دعيو معايا الله يشافيني. دابا الحمد لله شويه، ولكن باقي المهم الحمد لله. انا راه كي وليت شويه خرجت النيشان، مشيت الاكسيون البلا هذا هو الادمان ديالي. خرجت النيشان مشيت الاكسيون، شريت شي مشتريات. انا دابا ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. هنا كاينين شي حوايج اللي انا ديجا مستعملاهم وكناخذهم عندهم، وكاينين شي حوايج اللي اول مره غنستعملهم، يعني من بعد نرد لكم واش مزيانين ولا لا. مهم نبداو. هاد النوب غادي نقول الاثمنه، لانه كيجوني بزاف تعاليق في الفيديوهات اللي قبل كيقول لنا بدي تحط الاثمنه، ما كتحطيش الاثمنه. دابا راني خبيت تيكيت كاس وداكشي باش نعقل لكم على الاثمنه، حيت ملي كناخذ داكشي ما كنبقاش نعقل، ملي كنهز ما كنبقاش نعقل. دابا خليت التيكيت كاس باش نقول لكم الاثمنه. واول حاجه غادي نبدا هنايا ما كيتعلق بسميتو بالماكياج والشعر وهذا بالنسبه للسنان. اول حاجه نهضر لكم على القلم ديال الحجبان. هذا ديما انا كنهضر عليه وديما كنقول بانه غزال غزال غزال، يعني لا لقيتوه غير خذوه. نشوف الثمن ديالو. القلم ديال الحجبان كيدير 89 سنتيم. هذا كيدير 89 سنتيم، ما كاملش حتى اورو، وزوين بزاف بلا بروس ديالو. كان شحال هادي كيكون بالمنجاره ديالو بطاي كريون ديالو، دابا ما بقاش. المهم هذا هو لا مارك ديالو، راه براون يعني ماغو فونسي، كيجي زوين. هذا كيطراسي مزيان. ثاني حاجه عاوتاني نبارطاجيها معكم، هاد البودغ ديال الشابو. هذا ما عمرني ما جربته، شفتو في الفيديو ديال الاخت يا ربي سميه مشات ليا. واحد يوتيوبر سي شتا صفاء، الاخت صفاء، شفتو ديال بروكسل، شفتو حطاتو شكراتو مزيان، درت الكابتور دي كرون ومشيت شريتو، حيت ماشي بالعكزين انا نسمع شي حاجه نمشي نشري. شريتو هو وشريت لا بروس ديالو. مازال ما جربتوش لان انا مريض ليا فمي، درت واحد لوبيراسيون على فمي، حيت واحد الكيس ومازال ما جربتوش. دابا كنغسل هي بالبامبوش وداكشي، مازال ما جربتوش. نهار نجربو نقول لكم عليه. انا هي كي شكراتو كنثق فيها، شكراتو صافي مشيت شريته. بالنسبه للبودغ ديال الشامبون كيدير اورو 19، هذا كيدير اورو 19. وبالنسبه لابروس كدير 49 سنتيم، يعني هكا قلت 50 سنت. يعني منين نجربهم من برا ان شاء الله نجربهم بارطاجيهم معكم. شريت هذا ديال الشعر، الكريم ديال الشعر باش كيسرح لينا الشعر. نورمالمون انا كنشري ديما السيروم. اول مره غادي نشري هذا غادي نتيستيه حتى هو ونجربه ونقول لكم النتيجه. هو راه داير الثمن، داير تنقل، داير اورو 89 باش كيدير. نتيستيه ونقول لكم شنو. خديت هاد البارفان، هذه خديتها كدير 3 اورو. شوف الثمن، كدير 3 اورو 95. 3 اورو 95. هذه شفتها واحد السيده دارت ليها لا بوب في تيك توك، دارت ليها لا بوب كتقول بانها زوينه وحتى لومبالاج ديالها زوين. صافي وانا ناخذها، وانا بصح عجبني. راه مازال ما حليتهاش لا الشماله ولا كي شفت هادشي حتى نبارطاجيه معاكم. انا عجبني الشكل ديالها، شتي علاش خديتها. نحط هذا هنا، والثمن ما غالياش حتى الا ما كانش الريحه زوينه. نخليها كي ديكور. شوف الديكور ديالها زوين، نمره 9. شا اللي عجبني فيها، عجبني الديكور. ودرت لها لا بوب في تيك توك وقالت لك بانها زوينه، هادشي اللي شجعني عليها. والبخي حتى هو نشوف. فرانشمون ما بيهاش الريحه ما بيهاش. انا تنقول لكم واش كتبقى ولا لا. المهم المنظر هكا نحطها مع لي بارفان ديالي زوينه.
سي بون. هذا ما يتعلق. ابخي خديت الشمع، خديت هادو ديال الزيوت الاساسيه ديال الريحه، خديتهم بأورو 99. وخديت هاد الشمعه هادي ب 87 سنت، راه فيهم بروموسيون. هاد الشمعات زوينين كيعطيو ريحه زوينين، كاينه فاني، كاين مهم فيها بزاف. انا كناخذ ديما الخزامه، كتعجبني ريحه الخزامه. هادي 89 ديال السنت. نمشيو دابا للكوزينه. الكوزينه خديت هاد لي بواط هادو، رانا ديجا كنت مبارطاجيها معكم، راه كنت ديجا واخده واحد جوج ولا ثلاثه وزدت منهم، يا تغونجي فيهم في الثلاجه يا في البلاكارات يا في الحمام. المهم راهم سوليد، الميكا ديالهم زوينه بزاف. هادو صدقولي وشحال هادي ما كيجيبوهمش، الله جابوهم هاد النوبه هادو ورخاصين، راه دايرين 99 سنتيم مكان اورو تقريبا، يعني جوج بجوج اورو. هادو خديتهم. وخديت هذا نقول لكم البري ديالو 75 سنتيم. 75 سنتيم. خديت هاد اللاطه هادي ديال الفران دايره بجوج اورو 99. نورمالمون هاد الماركه هادي ما كتلصقش، خديتها دايره جوج اورو 99. خديت هاد الشباكي ديجا عندي منهم، ديجا عندي انايا في الابيض، وزدت هادو في الكري. هادو دايرين واقيلا 5 بلاتي، دايرين 79 سنتيم الوحده. عجبني واخا ماشي قاصحه ولكن مزيانين كيصبروا. رانا دابا عندي عام ونص عندي في البلاكارات، جامعه فيهم في البلاكارات وبقاو مزيانين. زدتهم هنايا، تقدروا تغونجي فيهم بحال اللي كيبغي يغونجي حتى الصيفط مع سليبات وداكشي، ولا في الكوزينه زيات التماعن داكشي، راه كيغونجيو شحال من حاجه. خديت هاد القرعه راني ديجا واخداها وزدت منها وحده تي زوينه. هاد القرعه في العصير في الماء دايره اورو 69. هادي باورو 69. هادشي ديال الكوزنه. وهاد لابواط هادي بواط درونجمون كيكونجي فيها الصبابط، كل واحد شنو اي حاجه بغيتي تغونجي فيها. زوينين لي بواط ديالهم، حق انا عندي لي بواط ديالهم زوينين صدقوا لي مزيانين. هاد لابواط ما كنعقلش، يعني كون ما خديتش لابواط ما نعقلش. لابواط دايره اورو 69. لابواط باورو 69. خديت هاد لاكول ديالهم كتلصق مزيان، لاكول كتلصق مزيان. شحال دايره لاكول؟ نبدا نتهجع فينا هي هادي. لاكول دايره اورو 29 صافي. ونمشيو لهنايا المواد التنظيف. بلاتي نجيب لكم هادشي كله ديال خديت هذا اول مره ناخذه، نيت راه الاخت صفاء بروكسل هي اللي شكراتو، اول مره غادي ناخذه. انا نقول لكم شحال ثمنه، اورو 19. انا نجربو نقول لكم واش كينيطويي ونرد عليكم في الفيديو الماشي. خديت هذا تغسيل اليدين، حتى هو كيدير اورو 19 واقيلا، حتى هو اورو 19. راه يطرو تبارك الله، راه ما تغسل يديك وزوين، ريحته زوينه. خديت هادو ديال لا كوفير كيعطيو ريحه زوينه، خديت كيديروا جوج يعني 4، يعني هكا كتحطوهم صافي. ملي كتطلقي لاشاس كيعطي ريحه زوينه. دايرين باورو 99 سنت، هادو دايرين 99 سنت. وخديت هادو ما عمرني ما جربتهم، الله نجربهم دابا معاكم ونجربهم ونرد عليكم الخبر. كيعطيو الريحه في الثلاجه، يعني كيحيد بعد خطرات كتكون ريحه الماكله كتبقى لنا في الثلاجه وتعطينا ريحه خايبه. هادو قال لك الا درتيها راه ما كتبقاش الريحه، كتعطي ريحه زوينه في الثلاجه. هادو خديتهم حتى هما راه دايرين 99 سنت. وخديت هذا باش تنظفي كلشي، البوطه ولافافويات وكلشي. هاد الكريم
جيفيت حتى هو داير واقيلا اورو 29 اورو 29. ودابا انا قلت لكم الاثمنه ديال كلشي اللي خديت. المهم بقى لي غير نتيستي معكم هذا اللي ما عمرني ما تيستيتو، وهذا نتيستيه، ونقول لكم على هذا ديال شاربون واش بصح كيبيض السنان، تنقول لكم عليه صايي، ونقول لكم على هاد لا كريم واش مزيان، واش حتى هو بحال السيروم ولا لا. المهم نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تدعموني بلي لايك، كثروا لي لايك، كثروهم بزاف بزاف بزاف، ومرحبا بكاع الناس اللي التحقوا بالقناه ديالي. مرحبا بكم، كنشكركم بزاف بزاف. كنشكر بزاف على التعاليق الزوينه، فريمون كاينين شي وحدين كيخليو تعاليق زوينه بحالهم، كنشكرهم بزاف بزاف على التعاليق ديالهم. لهنا خطيكم عليا. واحد جبتها لي باش نشاركها، هذه ماسكارا ديال ايسونس. هاد الماسكارا غزاله، راه انا الله خديتها مازال ما حليتهاش، فايت انا كناخذها وداك الشيء. بالنسبه للماسكارا انا غير كتفوت 6 موا، حيت راه دايرينها اون فوا تفوت 6 موا من لا دات اللي حليتيها صافي خاصك متبقاش تستعمليها. عاد خديتها اللي بغات ماسكارا اللي كتعطي فوليم طويل للشفار ورخيصه، ها هي راه كدير 3 اورو كالك، ما وصلش 4 اورو. هذه ماسكارا ها هي كريزي فوليم، يعني فوليم ديال الحماق. فرونشمون كتطول الشفار ورخيصه. هذه غير ماشي اكسيون، هذه خديتها في اوشون، راه كاينه في كاع كاع المغازات كاينه فيهم. المهم هاد الغوص. يلا باي باي عليكم، تهلاو ليا فراسكم وبسلامه عليكم.